عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في قناتنا جنان وريحان TV. كما تعرفوا عيد الأضحى على الأبواب، حبيت نودكم ب recette citronnade بنينة وخفيفة على الاخر. لهنا شديت كعيبات القارص متاعي، اخترتهم تكون القشرة متاعهم صافية، غسلتهم بالقدا بالقدا بالخل والماء، ومن بعد نشفتهم وقشرت لهم، عملت ال zeste متاعهم بال éplucheur من برا. نحاولوا نبعدوا على القشرة البيضاء الكل، نحوها بالقدا بالقدا كيما كعبة البرتقال، ونحيت لهم القلوب نتاعهم، قصيتهم des tranches كيما هكاكا باش يبانوا لي. ومن بعد حطيتهم في الروبو نتاعي وحطيت معاهم ال zeste ورحيتهم مليح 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 بشوية ماء. من بعد خديت الصفايه تكون جويده كيما هكاكا وصفيتهم. بالطبيعة التصفية الاولى باش تبقى منها شوية هيك الفواضل نتاعها من فوق، حطيتهم زدت عليهم شوية ماء وزدت عملت لهم ضربه اخرى بالروبو نتاعي. بعديك نعاود نصفيهم كالعادة ونزيدو عليهم كمية كبيرة متاع سكر ونحطوهم في les sachets de congélation، والا كان عندكم الحكوك هذوكم الصحيين. وكي نجو نجبدو بشوية خاطر باش يكون طري، بما ان ال quantité متاع السكر متاعنا كبيره. ال partie الاخرانية ما صورتهاش على غالب، اما بالحق تكون citronnade خفيفة بالقدا. نتقابلوا في فيديو اخر وبالسلامه.